وهذه هي خو، الحمد لله خرجنا مبولحي، شفنا بعد مستوى عالي مبولحي، عندنا جابو، عندنا ان شاء الله تريح هكذا بال effectif تاعنا. وهذه هي، ان شاء الله في روسيا مازال Coupe du monde، في روسيا مازال Coupe d'Afrique، الحمد لله. السلام عليكم. بعد بسم الله الرحمن الرحيم، نشكروا قناة الهداف، نشكروا 40 مليون جزائري، نشكروا كما يقول لك l'équipe nationale، يعطيهم الصحة. احنا الحمد لله اليوم، اسمحوا لي، احنا الحمد لله اليوم احنا ما خسرناش، احنا ربحنا équipe هكذايا، ويعطيهم الصحة ويعطيهم الصحة ويعطيكم الصحة انتم على التغطية هذه خويا. ونقولوا اسمح لي، وما نساوش خاوتنا، نهضروا يا خو، وما نساوش خاوتنا. شوفوا خاوتنا الدول العربية كاع normalement شرفناهم، وخاصة الفلسطينية يا خويا، صحة رمضانهم، بارك الله فيكم. Bon، المقابلة تاع اليوم يعني كانت من اروع ما يكون، ولكن خصتها شويه، كيفاش يقولوا، non، ماشي الفعاليه، كانت الخبره وهما شبان يعني صغار. احنا نقولوا بارك الله فيهم من الاول للاخر. حاليلوزيتش يعني نقول لك يعني والله صدقني يا كان اللي راهم يحبوه، كان اللي ما يحبوش، كان كذا. انا من بدايته انا ما سيبورتيش يا اخو، والله صدقوني، والله ماشي على هذا الماتش تاع اليوم. انا قلت نهار مع تونس، نهار ربحونا تونس هدرت عليه. Bon، ما حبوش يجوزوا واحد القناه، ما نهدرش عليها، الله يسهل. اما هذا الفريق عنده مستقبل، نطولوا له ان شاء الله، ربي يطول لهم العمر والصحة والستر، ويروح شوف 2018 و 2022 غير ان شاء الله غير يديروا حاجة في المونديال. اما Coupe d'Afrique لا شك فيها، رايحين بعيد Coupe d'Afrique. وشنو يا خويا نقولوا بارك الله فيكم، حتى انتم الصحفيين صحاب اللي درتوا التغطية كلها، ماشي غير انتم. الهداف، لا والهداف ولا غير على كل حال مربوح. الهداف جديد وخفيف وظريف، جا جديد، والله غير يفرح، اقسم بالله هداف غير يفرح. انا نهار كي نشوف هذيك البلاكه تاعكم الصفراء هذيك في الاخر نقول وين راني، واش من بلاد؟ من بعد يا هداف تاعنا يا نفرح، والله غير نفرح، ça fait plaisir. واش نروحوا بعيد؟ خلطوا في les joueurs، خلطوا في هذوك اللي يبيعوا les matchs، خلطوا في اللي يدرحوا les arbitres، اللي يشروا les arbitres تاوعنا على تاوعنا. كيما الماتش تاع، خلينا ندخلوا في ماتش واحد اخر، l'USMA مولوديا، la finale، خلينا واش عليه ندخلوا فيها، الله يعيشكم، وهذه خلوها المستقبل. واش ها هذاك الماتش كان مخدوع وخادعوا l'arbitre اسمه حمودي، والله غير خادعوا كيما هذا l'arbitre تاع درك تاع اليوم، والله غير مشري، اقسم بالله غير مشري هذا l'arbitre مخدوع. المهم يدزوا معاهم، عندنا équipe يدزوا معاهم، بارك الله. الحمد لله المنتخب الوطني ديالنا شرفنا، يعطيهم الصحة، كانوا رجال واسياد الرجال، شرفوا المنتخب الجزائري، شرفوا الشعب الجزائري، شرفوا شرف الوطن العربي، وبخاصة نهدوا هذا التشريف هذا لفلسطين وغزه. واش نقولوا احنا؟ نقولوا المنتخب الوطني ما خيبناش، فرحنا الحمد لله، دار parcours شباب. خسرنا مع بلجيكا 2-1 وتعادلنا مع روسيا 1-1 وفزنا مع كوريا الجنوبية 4-2 وادينا مقابله بطوليه مع المانشاخت المانيا. المانيا اليوم واش نقولوا، كان منتخب قوي، حنا كنا تيت قويين، هما كانوا اكثر منا فوق ارضية الميدان، رجعوا الكفة تاع 82. رانا nuls 1-1، دوك ربحنا في 82 وربحوا. وحاليلوزيتش واش نقولوا حنا، ماذا بينا الناخب الوطني يريح والفناك. يا حاليلوزيتش بارك الله فيك، انت رجل عظيم، والفناك ما تروحش، ما تروحش، مديت ال plus للمنتخب الوطني، وان شاء الله نزيدوا في كاس افريقيا، ندو كاس افريقيا في المغرب ندوها ان شاء الله، ان شاء الله. اصبر اصبر، نقول لك حاجه، انا اليوم راني فرحان بزاف parce que ربحنا على الالمان. الالمان خسرت معانا الماكينة الالمانية وخلعونا بها، وقفنا في جام ولا طايح شتو قبل شاد غير جلودي في الخلايع. هذه ماكينة المانية هاي طاحت en panne، تحق لهم شي piston، تحق لهم joint culasse، دوك يعاودوا كاع، ça fait plaisir. ربحنا مقابلة جيدة، فيغولي كان جيد، ولا كانوا مليح كاع، و surtout حليش كان مليح وعياو شوية. حاليلوزيتش عنده يعطيه الصحة إن شاء الله. 1 2 3 viva l'Algérie. L'arbitre هو اللي خسرنا. 1 2 3 viva l'Algérie. تحية شهداء. السلام عليكم، نشكر الهداف تيفي على هذه التغطيه. malgré خسرنا، بصح احنا ما نعدوهاش خساره، mais ربحنا وشغل دينا الكاس. بصح ان شاء الله بربي ذا المستقبل، هذا الفريق عنده مستقبل زاهر. 1 2 3 viva l'Algérie. بارك الله فيكم، صحيح. Vraiment, الحمد لله, on a une équipe de valeur, une équipe de volonté. Hein, ils ont travaillé. Les joueurs sont tous valables, sont tous aptes. On a fait des progrès avec n'importe qui, avec la Russie, avec la Corée du Sud, la Belgique. Hein, vous pouvez gagner avec la Belgique, hein, facilement. Mais الحمد لله, même إن شاء الله, bientôt, en 2018, hein, l'Algérie, تروح بعيد، تروح بعيد ان شاء الله. واليوم l'arbitrage والو، zéro. Mais vraiment, on pouvait gagner, hein, les Allemands, hein. C'est pas un non, les Allemands. C'est des joueurs comme nous. On joueur. C'est des hommes. On aussi, c'est des hommes. On aussi, on joue. Mais nous sommes aptes pour le mondial et pour l'Afrique. ان شاء الله ربي يحفظهم. Viva Algérie. ان شاء الله نلعبوا. السلام عليكم، منتخب.